بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ما شاء الله وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ما شاء الله ما شاء الله لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ما شاء الله ما شاء الله وإن كانوا من قبل لفي
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا اللهم زد فزد. سبحانك. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن ما شاء الله ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الرحمن علم القرآن
ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. اللهم زد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. صدق الله